للعلم سطوة كبيرة في عالمنا، وكثيرا ما يتم طرح السؤال عن كيف اكتسب العلم هذه السطوة وكيف أمكنه تحقيقها. قد يجيب البعض أنه اكتسبها نتيجة للنتائج العظيمة التي حققها والمنتجات التقنية التي قدمها للعالم، وأنه يتسم بالموضوعية. لكن في الحقيقة الأمر ليس منحصرا في هذا ولا يعتمد عليه. الأمر أشبه بتقليد اجتماعي يلعب فيه العلماء وهم ممثلو المؤسسة العلمية في المجتمع دور القائد والمعلم، والذي يتبعه في الغالب أتباع كثر من جهة التقليد وفقط. فالعلم أولا وقبل كل شيء مؤسسة اجتماعية ليست معزولة عن القوى الاقتصادية والاجتماعية والثقافية التي تؤثر في حياتنا، فإن المشكلات التي يتعاطى معها وتتفاعل معها غالبا ما تكون جزءا من سياق كلي يغفله كثير من الناس، وبالتالي يسيئون فهم العملية العلمية تماما. والمقصود أن العلم دائما ما كانت تدخله عوامل غير موضوعية تغير من طريقة سيره وعمله مسبقا. الأمر بدأ من لدن أرسطو الذي صاغ منطقه في محاولة لتخليص العالم من بؤس التراجيديا، وهذا دافع اجتماعي خالص، مرورا ببزوغ المذهب المادي كإذان بزوال سلطة الآلهة، وهذا أيضا عامل اجتماعي خالص، وصولا للحادث الشهير لغاليليو وتعامل الكنيسة معه. كلها كانت تفاعلات غير موضوعية شخصية صاغت رؤية علمية للعالم. يعد غاليليو مثالا صارخا على الدور الاجتماعي الذي تلعبه العوامل الاجتماعية في تسيير الحركة العلمية، إذ أن السائد وقتها في الأوساط العلمية كان النموذج الطالسي الذي تبناه أرسطو أولا كفيلسوف منقذ للغرب، ثم تبنته الكنيسة ثانيا لمركزية رحلة المسيح إلى الأرض في الكتب المسيحية، ثم من بعدهم تبناه المجتمع العلمي تماما وكان مذعنا له، إلى أن جاء غاليليو وبدأ بحساباته. وهنا أعلن أن النموذج الذي تبناه كل هؤلاء كان خاطئا. لكن بالطبع حصلت المقاومة، سواء من المجتمع العلمي نفسه أو من الكنيسة أو حتى من الناس الذين تركوا الحكم لكبرائهم في هذا الأمر وهم رجال العلم والكنيسة. أي أن ما حدث لغاليليو حينها كان جزءا من تقليد شهير جدا يحصل أمام أعيننا اليوم، باختلاف تبادل الأدوار بين الكنيسة حينها والمؤسسات العلمية في عصرنا الحالي، إلا أن نفس الأمر يحدث، نموذج سائد ثم يأتي من يفنده، وتترك سلطة تقرير الحقيقة في يد مؤسسات اجتماعية ما، سواء كانت دينية أو علمية. وهذا بالطبع يضع الكثير من علامة الاستفهام على فكرة الموضوعية التي تنسب للعلم. مستفاد من كتاب طغيان العلم، تأليف بول فايرباند.